السلام عليكم، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في الدوزيام كور تاعنا تاع فورماسيون تاعنا تاع اكس اش تي ام ال سي اس اس. بون فوا باسي عرفنا واش معناتها اش تي ام ال، عرفنا بلي لازم باش نخدمو اش تي ام ال لازمنا لي اكزيكوتي سي لو نافيغاتور كيل كو سوا جوجل كروم، موزيلا، انترنت اكسبلورر، نيمبورت، سافاري تاع iOS تاع الماك. اون بليس بون عرفنا بلي لازمنا ان ايديتور دو تكست باش نكتبو فيه لي كود تاعنا، وبلي لازمنا لو نافيغاتور سي صح. بون دوكا قلنا بلي في الدوزيام كور راح نديرو لا بروميير باج تاعنا تاع اش تي ام ال. بون نفتحو ليديتور دو تكست تاعنا اللي قلنا عليه سي لو نوتباد بلس بلس. دونك بون باش تعرفوا بك لاش تي ام ال سي ان لونغاج دي باليز، لونغاج دي باليز. الوغ لا بروميير باليز واش معناتها اون باليز؟ لا باليز باغ اكزومبل اش تي ام ال هادي سي اون باليز، هكذا هادي سي اون باليز. بون شاك باليز ان انجلي سي دي تاغز. تاغ نيمبورت تاغ نفتحوه ولا نيمبورت باليز نفتحوها لازم نعملو نورمال تفتح هكذا. كيفاش تغلق هاد لا باليز اش تي ام ال هكذا؟ الديفيرونس اندر لا باليز اللي تفتح واللي تغلق سي لو سلاش هكذا، وبيناتهم راح يكون ليفي تاع لا باليز. سي بون كم معايا؟ الوغ بون هكذا عرفنا بلي سي هكذا نفتح لا باليز اش تي ام ال. لا باليز اش تي ام ال تقول بلي صافي دي واش راح يكون داخل كامل هنايا سي لا اش تي ام ال، سي لا باج اش تي ام ال تاعنا. دونك لاباج تاعنا لاباج تاع اش تي ام ال تاعنا تكون مقسمه لدو بارتي. لا بروميير بارتي سي لو هيد، فوالا، اي لا دوزيام بارتي سي لو بودي، سي لو بودي. سي نخمو كيما بلا لوجيك تاع لو كور تاع البنادم. لو هيد يكونوا فيه لي زانفورماسيون اللي ميبانوش للفيزيتور، لي زانفورماسيون اللي يبانو غير لي نافيغاتور لي موتور دو ريشيرش كيما عند الناس، عند البنادم، عند في الكور تاع الانسان. في الراس يكونوا غير الافكار ما يقدرش يشوفوهم الناس، نيمبورت كل واحد ما يقدرش يشوفهم. بار كونطر البودي يكونوا فيه لي زانفورماسيون اللي يبانو في لاباج، اللي يبانو للناس هكذا. دونك وش نحبوا نكتبوا حاجه باش تبان للناس نكتبوها في البودي، نحبوا نكتبوا حاجه اللي نحبوا نديرو حاجه جوست على نافيغاتور لي موتور دو ريشيرش نديروها الفوق في الهيد. الوغ بريميرمون نونجسترو لاباج تاعنا هكذا، نسموها بون فوالا نشوفو حابين باغ اكزومبل نسموها اس تي اش بي كلوب. دونك حاجه اللي لازم دوكا ما تنساوهاش بلي لازم نزيدو دايما كي نونجستريو لاباج تاعنا تاع اش تي ام ال لازم دايما نزيدو ليكستونسيون بوين اش تي ام ال هكذا، بوين اش تي ام ال نونجستريوها فوالا هكذا. دوكا لو كان نجيو للبيرو نلقاو بلي فوالا خرجت لنا لاباج. بون اي مخدومه بلي تفتح بالنافيغاتور بار ديفو، مي كي جوست كليكي بلا دروات ودير اوفرير افيك تبان لك يبانو لك لي نافيغاتور. فازي فوالا يا فوالا هنايا خرجو لنا بريميرمون مع اللي خرجو لنا لي زيديتور دو تكست كاين دير ريموفر ولا بلوك نوت، هنا خرجو لي نافيغاتور صح. نديروها تفتح بالنافيغاتور جوجل كروم. فوالا هذه هي لاباج تاعنا هكذا. لاباج تاعنا هذه بيان سور راهي فارغه باسكو مانا كاتبين فيها والو هكذا، مانا كاتبين فيها والو. دونك سي نكتبو كاش حاجه فيها bienvenue dans la formation XHTML CSS. اوكي نونجستريو فوالا، نجو لاباج نكليكو على F5 ولا نديرو لود تبانو بلي فوالا هاي خرجت لنا. تما نيمبورت حاجه رايحين نكتبوها في البودي هنايا راح تطفيش لنا في لاباج هكذا. سي بون عرفنا بلي الحاجه اللي نكتبوها باش تبان نيمبورت حاجه راح تبان في لاباج في الفيزيتور هنايا راح يكتبوها في البودي تاع. دونك نشوفو اون اوتر باليز. لا باليز هذه خدمتها واش دير؟ خدمتها تكتب لنا لو تيتر تاع لاباج. لو تيتر تاع لاباج اللي ما يبانش هنا في لاباج، وين يبان في النافيغاتور هكذا، يبان هنا في النافيغاتور. راك تشوفو هنا راه كاتب لنا دوكا جوست لو نون تاع لو فيشي. حابين يكتبوا ان تيتر، حابين يدير لو تيتر تاع لاباج. دونك قلنا بلي طونك حاجه حندوها لو نافيغاتور راح تكون في الهيد. نقراو لا باليز تايتل. لا باليز تايتل هذه شنو خدمتها ديفيني لو تيتر تاع لاباج تاعنا هكذا صح. دوكا نكتبو باغ اكزومبل ماي فيرست ويب بيج ريب انجلش. دونك نجو هنايا كونترول اس ولا سوفغاردي، نجو هنايا كون نرولو
نبداو نديو لا باج اكtualiser cette page فوالا بدلتو كا ما ولاش مكتوب لو نون تاع لو فيشي تاعنا هنا ولا مكتوب لو تيتر تاع لا باج هكذا دونك كي نحبو نبدو ان تيتر بور نوتر باج لازم في الهيد نفتحو لا باليست هيد هكذا تري بيان بون هنا نحبسو هنا نحبسو لو دوزيام كود تاع لا فورماسيون XHTML CSS. See you in the next video ان شاء الله. Prenez soin de vous. Prenez soin de vous. سلام سلام سلام.